بونجور توس بونجور توت مرحبا بكم في فيديو جديد موجه لجماعة باك سيونس وباك تكنيك سيرتو الباك سيونس وباك تكنيك وبالطبيعة معاهم الباك مات فما دي بارتي همو. الفيديو متاع اليوم باش نعملو اسباس اسفير بون ليكواسيون كارتيزيان دان بلان كومون ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان دو سفير بوزيسيون ريلاتيف ايتسيتيرا بون زاد عندنا كيما تلاحظوا لهنا عندنا ريبريزونطاسيون بارامتريك اللي نديروها نقراو ليكزارسيس مع بعضنا باش ما نضيعوش الوقت. l'espace rapporté à un repère tout normé و يجيكا بالله يعملوا ابوني للشين. انا حسب ما لاحظت جماعة الباك ما كنوش متفاعلين على هذاك، وليت ما عادش نخدم على الباك، وليت نخدم كان على النيفوات الاخرين، كان نلقى تفاعل، كان نومبر دو في يكبر ونحس فما كلام تتبع ونلقى دي كومنتير نعمل لكم ريفيزيون غراتوي. L'espace est rapporté à un repère orthonormé ou IJK. On considère le plan P d'équation x plus y moins z moins 1 est égal à 0. Et la droite delta, remarquons, c'est la représentation paramétrique de la droite delta ici. Bon, x est égal à 1 plus alpha, y égal à 1 moins 2 alpha, z égal à 1 moins alpha avec alpha 1 réel. Petit 1, montrer que delta est continu dans P. Je dois montrer ici que la droite, désolé, delta continue dans P. يا مع بعضنا يا سيدي ايش نية قال لي مونتري كو دلتا كونتينيو دون بي. تلاحظوا كيف ما تراو معايا لهنا كي ناخو اي بوان ولا اي بوان في الدلتا الكوردوني نتاعها 1 بلس الفا 1 موان 2 الفا 1 موان الفا. كي ناخو نابور باش تبين دلتا في وسط البلان تاخو بوان ان تنتمي لدلتا او بالفلاقي باش تحكي بالعربي باش تفهموني. كان فما استاذ بالله ما تعد معناتها راهي نحكي بالعربي خاطر فما تلامذة يفهموا هكا، للأسف يلزم نحكي هكا. Je dois prendre un point de delta m. Alors m الكوردوني نتاعها باش à la forme 1 plus alpha 1 moins 2 alpha 1 moins alpha. Le point m de delta de coordonnées 1 plus alpha 1 moins 2 alpha 1 moins alpha. وهكا البوان m هذيك نبينها اللي هي في البي. Donc je dois remplacer الكوردوني هذوما في البي. كان نلقى يلزم نلقى 0. Donc ainsi delta est continu dans P. معناتها باش ناخذ البوان m appartient à delta. Je dois montrer que le point m appartient à P. نبدأ. هاني باش ناخذ بوان ان. بون بيتي تان يا بسم الله يا رب. تو بوان ام تو بوان ام désolé. Donc tout point m de delta est de coordonnées بون كيما قلت لك اي بوان ام دي دلتا بور تو بوان ام دي دلتا الكوردوني نتاعها هما 1 بلس الفا اي دو كوردوني 1 بلس الفا 1 moins 2 alpha et 1 moins alpha. Avec alpha un réel arbitraire. Alpha un réel arbitraire. نقدم تحية على فكرة للبلاتفورم خزر سكول اللي خدمت انا وياه السريات هذوما، باز راكم تعرفوه، عنده شان يوتيوب تبارك الله يخدم فيزيك ما شاء الله. باهي الفا ان ريال اربيترير. بون خذينا كما قلنا ان بوان، قلنا تو بوان ام، قلنا نامبورت اي بوان ام دي دلتا الكوردوني نتاعها 1 بلس الفا 1 موان 2 الفا اي 1 موان الفا افيك الفا ان ريال اربيترير. باهي قلنا تو باش نعوضهم هذوما في يلزم نبين لي بوان ام تفيريفي ليكواسيون هي. بون ما اكس ليكواسيون تاع البلان هي اكس، انا باش نكتب هي اكس هذه ما تكتبوهاش اما جيست باش تفهموا اكس بلس y موان زد موان 1 ايكال 0. نعوض هذوما. بون الاكس هي 1 بلس الفا. بون الوغ توليني 1 بلس الفا الي 1 موان 2 الفا بلس 1 موان 2 الفا
moins z, autrement moins 1, moins moins 1 plus alpha, moins 1, on trouve alors alpha ou alpha, 2 alpha, moins 2 alpha, 0. Donc, moins 1, moins 1, moins 2, 1 plus 1, 2, donc égal à 0. Bien pour quel que soit alpha appartient à R. Donc les coordonnées de point M de delta vérifient l'équation cartésienne de P, ce qui signifie que delta est continu dans P. Donc delta, les coordonnées de point M vérifient l'équation cartésienne du plan P. Alors delta est continu dans P. Bon. نتعداو هذا الكستيون الأول. سامحوني مخي في الثاني حطيت اثنين. باهي نتعداو للكستيون الثاني. اشني قال لي في الكستيون الثاني؟ قال لي écrire une équation du plan Q perpendiculaire à P et contenant la droite delta. باهي لا إله إلا الله محمد رسول الله. احنا مستانسين باش pour déterminer l'équation cartésienne d'un plan il faut trouver un vecteur normal à Q معناتها الأكثريا je dois chercher un vecteur normal للبلان اللي حاجتي بها الآن. فهمتوني ولا؟ il suffit لقيت الفيكتور نورمال وعندك بوان معلومة نقولو احنا الكوردوني نتاعها تعرفها متنجم تخرج ليكواسيون كارتيزيان نتاع البلان نتاعك. معناتها مستانسين تخرجو يكفي يبدا عندي فيكتور نورمال و بوان ابارتير من هذومية جو بو ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان دو بلان. اون فيت هنا شنيا قال لي على الكي؟ معناتها ما عنديش فيكتور نورمال هنا خاطر قال لي كي بيربونديكولار ا بي. مستانس يقول لي ديتيرمين ليكواسيون دو بلان كي باراليل كان بالنسبه للناس اللي تكتب في ليزيكزارسيس. مستانس يقول لي باراليل الور النورمال نتاع البي هو بيدو النورمال نتاع الكي ويقول لي باس بار ان بوان او 000 وعندي بوان معلوم. الور هنا قال لي بيربونديكولار بي معناتها النورمال نتاع البي هو فيكتور ديريكتور للبلان تاعنا. كيف البلان تاعنا كونتينون لا دروات دلتا alors le vecteur directeur du delta هذا ال 1 moins 2 moins 1 هو vecteur directeur للبلان كي. كان تلاحظوا عندي الفيكتور ديريكتور الاول خاطر البلان كي بيربونديكولار ا بي معناتها النورمال نتاع البي تاع فيكتور ديريكتور للكي هذا الاول. وعندي فيكتور ديريكتور الثاني اللي هو نتاع الدلتا وعندي بوان اللي هي 1 البوان هذه في الدلتا ودلتا انكلي دونك هكا. هذه الميثود الثانية اللي انتم تعرفوها اللي هي بتاع ديترمينون أنا باش نكتبها تو. فما قاعدة هذه بتاع ديترمينون والمثال معناتها بلان بي contenant le point A M un point de P U et V deux vecteurs directeurs. معناتها déterminant égal à Z. Autrement, on peut déterminer un plan à partir de deux vecteurs directeurs et un point. باهي لهنا الفيكتور ديريكتور الاول نتاعنا هو النورمال نتاع البلان والفيكتور ديريكتور الثاني هو الفيكتور ديريكتور نتاع دلتا. اي نجاوبوا بعضنا على الكيستيون هذه. باهي لهنا نقول باش نربح الوقت باش نقول كي perpendiculaire à P. اشني معناتها كي perpendiculaire à P؟ معناتها النورمال نتاع البي فيكتور نورمال نتاع البي. يعني راهي نكتب هكا باش نربح الوقت اللي هو الكوردوني نتاعو هكا 1 moins 1 est un vecteur directeur est un vecteur
C'est un vecteur directeur AQ. Delta continue donc P delta. هذا الفكتور الأول أنا باش نحط عليه واحد. هذه الميثود الأخرى pour déterminer l'équation cartésienne. Delta est continu. Delta est continu dans Q. ايش معناتها delta continu dans Q? Donc le vecteur directeur de delta, donc le vecteur directeur هذا نسميه Q هاكا مضروب في الألفا 1 moins 2 moins 1 كيف 1 moins 2 moins 1 est un vecteur directeur à delta. تو نقول باش ناخذو ان بوان ام اكس y زد ام اكس y زد ان بوان دو كي. بون سامحوني نسيت ما قلتش انه الأ احنا كده نسميها أ البوان هذي الأ اللي هي بون هي الأ تاعي هذه الأ الأ هي في وسط الدلتا والدلتا في وسط الكي دونك أ هي سامحوني الأ appartient à delta والدلتا في وسط الكي معناتها الأ un point de Q. شوف خرجنا deux vecteurs directeurs et un point. Alors je peux déterminer l'équation. Ainsi on a bon déterminant de AM N le vecteur normal de P ou vecteur directeur de Q. U égale à 0. Signifie et déterminant نرمزولو هك. AM bon X moins 1 Y moins 1 Z moins 1 حطيت الكومبوزونت بتاع ال AM تو الكومبوزونت بتاع ال NP 1 moins 1 composante بتاع U 1 moins 2 moins 1 égale à 0. Signifie bon نشطب الأول هذا يبقى لي bon x moins 1 fois هذا 1 moins 1 moins 2 moins 1 الثاني نحط عليه موان وعندي لهنا bon je dois changer le couleur bon باش نحط
تو باش نشطب هذا وهذا. لهنا فوا باش يبقى لي إكغيك موان زان واللوطا زاد موان زان وهوني موان دو وهوني موان زان الأخرى بليس باش الأن كيف فوا إكغيك موان زان زاد موان زان وهوني موان زان. تو نعمل الكالكول متاعي. معناتها هذا إيكالا زي نجو تو نحسبو هذا هنا باش نلقى بون إكس موان زان فوا باهي. هذا كيفاش نحسبوه؟ هذا في هذا إلا هذا في هذا. بون ان فوا موان زان صافي موان زان موان زان فوا موان دو دونك صافي موان تروا فوا موان تروا موان باهي. إكغيك موان زان فوا موان زان هنا نحل كويس. إكغيك موان زان فوا موان زان صافي ان موان إكغيك موان دو فوا زد موان زان سورا بلس دو فوا زد موان زان. باهي بلس إكغيك موان زان فوا موان زان اللي هي سورا ان موان إكغيك puisqu'on a multiplié y moins 1 par moins 1. Moins 1 fois z moins 1 sera plus 1 moins z égale à 0. On trouve bon moins 3x plus 3. هوني 1 2 fois moins 1 ça fait moins 2 وهنا عندي 1 moins 2 ça fait moins 1 avec signe moins sera plus 1. هذا juste calcul là. Moins y sera plus y puisque j'ai signe moins. 2z sera moins 2z plus 1. 1 plus 1 ça fait 2. Bon, je prends 2 direct. Bon, moins y moins z égale à 0. Ben, on simplifie par y. Bon, 3 plus 1 ça fait 4. 4 plus 2 ça fait 6. Bon, on trouve moins 3x. Combien de z? Moins de z moins z ça fait moins 3z. 3 plus 1 ça fait 4 plus 2 ça fait 6 plus 6 égale à 0. Bon هوني كان تلاحظوا moins 3 تتعاود هيك moins 3 alors je dois diviser par moins 3 عليهم الكل هوني نقسم عليهم الكل par moins 3 0 sur moins 3 ça fait 0 وهيك واحدة 0 divisé par moins 3 ça fait 0 6 divisé par moins 3 moins 2 هذه تبقى 1 وهذه par moins 3 تبقى 1 fois x. Ainsi l'équation de Q est x plus z moins 2. باهي نتعداو توا الكستيون اللي بعد. الكستيون اللي بعده اللي هو troisièmement soit S la sphère de centre I310 et de rayon R égale racine de 3. Écrire une équation cartésienne de S. هنا عطاني كل شيء presque عطاني puisque عطاني le coordonnée de centre de la sphère ou atteindre le rayon تاعها. Ça y est, je peux déterminer l'équation cartésienne de S. D'abord, notons, bon, on prend un point M de coordonnées M, X, Y, Z. Appartient à S de centre I. اللي هي الكوردوني بتاعها البوان I centre I هذه 3 1 0 ودي ريون racine de 3. اشني معناتها؟ معناتها x moins 3 au carré. هذه formule de règle de cours x moins 3 au carré plus y
moins 1 au carré plus z au carré égale racine de 3 au carré égale à 3. وهكا نكونو خرجنا l'équation cartésienne تاع السفير نتاعنا. معناتها une équation cartésienne de s et x moins 3 au carré plus y moins 1 au carré plus z au carré égale à 3. Écrire une équation, تو شنو قال لي؟ Écrire une équation cartésienne de s. Désolé, مش écrire. Montrer que S et P sont tangentes et déterminer les coordonnées de leur point de contact. Pour montrer que S et P sont tangentes, je dois étudier les positions de plan P et la sphère S. فما قاعدة تقول باش نبين التانجنت PT. Bon, troisièmement, PT B. هذا الجواب تاعي PT A. Je dois déterminer la distance entre le centre de la sphère I et le plan P. البيت باش نلقاه تانجنت باش نبين التانجنت يلزم الديستانس تكون قد الريون معناتها تكون راسين دو 3. أما بالطبيعة أنا يلزم نبينها هذه. عليه. باهي. نحسب الديستانس مع بعض. La distance entre I et P. Désolé. Bon, distance entre I et P égale, par définition, et valeur absolue. Donc, recommendation divisé par O racine carrée. Bon, ركزوا معي هذه نعتبروها بريون. السنتر نتاعنا اي كوردوني نتاعها 3 1 زي دون والبي ليكواسيون نتاعها هي اكس بلس y موان زد موان 1 ايكال 0. الكوفيسيون نتاع الاكس نعمل 3 فوا 1. القاعدة هذه راهي في فورميل ديريكت في الكود. معناتها هي نورمالمون تعرفوها 1 فوا 1 الكوفيسيون تاع الإيكغيك 1 فوا 1 هذه 1 0 فوا موان 1 0 وناخذ الكونستانت هذه اللي هي موان 0 ما خديتوش خاطر 0 فوا موان 1 0 ديفيزي بار راسين كاري وناخذ تاع الإكس والإيكغيك والزد اللي هما 1 بيسونس 2 بلس 1 بيسونس 2 بلس ناخذ الكوفيسيون تاع زد بلس موان 1 بيسونس 2 إيكال هادي الفوق باش تجيني 3 مع 1 4 على 1 3 1 راسين دو 3 هاكا 3 نكتب جذر 3 في جذر 3 sur racine de 3 on peut simplifier تبقى لي راسين كاري de 3 égale rayon donc tangente donc S et P sont tangentes هاكا بينت donc S et P sont tangentes. باهي تو قال لي déterminer les coordonnées de leur point d'intersection. Déterminer les coordonnées de leur point de contact. مش d'intersection. Déterminer les coordonnées de leur point de contact. باهي اللي هي سميها
باهي الكوردوني بون الاس السنتر نتاعها اي او ايجال الفا فوا نورمال تاع البلان تاعنا ديريكتومون وبالطبيعة الاو appartient للبلان بهذو مية جو بو ديترميني لو كوردوني دو بوان او ديريكت. pour déterminer le coordonnées du point A أنا باش نعملكم رسم باش تفهموني. désolé لحظة. هذه السفيرة متاعي السنتر متاعها هي بون لي بلان والسفير طونج بون السفير نورمالمون نزيدكم حاجة أخرى إن شاء الله. هون الرسم عملته بيدي البلان هذه البلان تاعي نورمالمون هذه تكون ماضية هذه البلان بي متمسين في النقطة هذه اللي هي أو كالفكتور الفكتور اي او شنو يتلاحظ هذا النورمال نتاع البلان تلاحظوا ان الاي او والنورمال سون كولينيير على ذاك قلت اي او ايكال الفا ان بي انتم ديريكت تحطوها هكا بور ديترميني لو كوردوني دو بوان او من غير ما تكسر راسك السنتر نتاع السفير ما اي تربطها بالبوان تاع كونتاكت دو كونتاكت اللي هي او ايكال الفا فو ان بي افيك الفا بالطبيعة ان ريال باهي وانا وبالطبيعة والاو ابارتيان لو بلان تاعنا بي اشني معناتها هنا باش نلقى السيستم هذا باهي اللي هو اي او ايكال الفا ان بي معناتها اكس او هذه اكس او نقصد به او الكوردوني نتاعها اكس غريك زد طونجونت بيرسون طونجونت اون او اكس غريك زد حط الكوردوني نتاعها باهي هنا ايكغيك هنا زد هوني ديريكت باش ما تبقاش تتعب في روحك في الكالكول تحط الكوردوني نتاع البوان اي فيرتيكالمون اللي هي 3 1 0 ما نحط حتى شيء نحط نتاع الفيكتور نورمال نتاع البلان تاعي بلس الفا فوا الفا بالطبيعة هما الفيكتور نورمال هو اكس 1 والإيكغيك 1 والزد موان 1 الفا فوا 1 الفا وهوني بلس الفا والآخر موان الفا هاكا ولا باهي. والاو في البلان بي معناتها هذوما يلزم كي نجمعهم نلقى زيرو وهي البلان اكس بلس إيكغيك موان زد موان الاكس هي 3 بلس الفا بلس 1 بلس الفا موان الفا بون نبدلوها الفا بريم هذي باش نهربو من المشاكل لخاطر خلوها الفا بريم خاطر ريبريزونطاسيون بارامتريك نتاع دروا دلتا فيه الفا ماذا بيا نبدل بون 3 الفا بريم بلس 1 بلس الفا بريم موان الفا هاي الاكس عوضناه 3 بلس الفا بريم إيكغيك بالان بلس الفا بريم وزاد بالموان علاش عوضناها لخاطر الاو موجودة في البلان معناتها الكوردوني نتاعها يفيريفو ليكواسيون تاع البلان تاعنا دونك يلزم نلقى زيرو موان زان إيكال زيرو بون هنا قداش من ألفا عندك 1 2 إلا 1 باش تبقى لي كام بون معناتها ألفا بريم بون 3 1 4 4 إلا 1 بون بالله ركزوا معايا في الكالكول عندي ألفا بريم موان الفا هذه تولي بلس الفا بريم تولي بلس الفا بريم
ألفا بريم ألفا بريم ألفا بريم 3 ألفا بريم. باهي 3 واحد 4 على 1 3 إيكال موان 3 معناتها ألفا بريم إيكال موان زان. ونجي نعوض لهنا بالموان زان 3 موان زان 2 Y égale 1 moins 1 0 ou Z égale moins 1 ça fait 1. Ainsi les coordonnées هما 2 0 1. 2 0 1. وهكا نكون كملت لكم الكوردوني تاع البوان دو كونتاكت. بالله نعاود لكم بالنسبة للي مش فاهمين comment déterminer le coordonnées du point de contact de la sphère S et le plan P. قلنا le point de contact هما tangente كيش بيناه tangente عملنا الديستانس باش نرجع من الأول. عملنا الديستانس بين السنتر نتاع السفير والبلان. هي الديستانس بين السنتر نتاع السفير والبلان. هاي بالإي للأو نلقاوها قد الريون. دونك بينهم tangente. دونك S et P sont tangentes. قال لي déterminer les coordonnées du point de contact E. نوتون E ل X Y Z هي الكونتاكت نتاعهم. نعرفو إنو I E والنورمال فecteur IE والنورمال نتاع البلان sont collinéaires. Alors il existe un alpha prime dans R tel que IE égale alpha prime fois NP. والE appartient للبلان في نفس الوقت. IE égale alpha prime NP هي عطتني السيستم هذا. عطيت عبارة représentation paramétrique كريتو هذه عبارة représentation paramétrique de la droite qui passe par I. De la droite delta qui passe par I. Et deux vecteurs directeurs normal de P. Deux vecteurs directeurs هذا normal de P. باهي 3 بلس الفا تحط شكون لو بوان نعرفها اي اللي هي 3 1 0 وهي 3 1 0 نحطهم فيرتيكالمون 3 1 0 ما فماش هاكا 0 مش موجود. تاع الان نحطهم من الاول اللي ما نعرفهمش اكس يكغيك زد الفا بريم والفا بريم والفا بريم منين جاو تاع النورمال تاع البلان اللي هو 1 موان 1 كل واحده في الالفا 1 فوا الفا بريم سامحوني 1 فوا الفا بريم الثاني هيك الفا بريم موان 1 فوا الفا بريم هيك الفا بريم. ومن بعد وقلنا انه الاو ابارتيان بي هيك او ابارتيان بي معناتها هذه كي نعوضها في ليكواسيون تاع البي لازم نلقى زيرو. هيك الاكس عوضتها ب 3 بلس الفا بريم الايغريك عوضتها ب 1 بلس الفا بريم كيف زاد تك لقيت الالفا بريم موان 1 ونمشي نعوض في الالفا بريم نلقى الاكس والايغريك والزد وهكا كملت الكوردوني. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كان عجبكم نكمل لكم البارتي الأخرى montrer que S et P sont séquentes, caractériser S interquis, déduire la distance du point d'intersection de I à delta, de I à delta avec delta l'intersection par le plan ou qui, bas de position relative. On considère la famille de plans Pm x plus y moins z plus m-2, m étant un paramètre réel, étudier suivant le paramètre m la position de Pm et S. كان عجبكم الفيديو نوعدكم نكمل لكم الكوركسيون. هذه السيري متاعي أنا عملتها مع خزر سكول وجه التحية. والاكزرسيس هذا بالذات حطيت عليه في الكوركسيون هي سيري كوريجي مهبطها أنا في الباج حطيت عليه أفير. كان عجبكم الفيديو إن شاء الله خلوا كومنتير نكمل لكم كوركسيون. إلى اللقاء في حصة